السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وتكونوا دايما في أحسن حالاتكم. مبدئيا وقبل أي حاجة، أي حد دخل الفيديو دوت ما ينساش يصلي على النبي في كومنت عشان ناخد كلنا حسنات. معاكم محمد فروجة، والفيديو دوت تالت وآخر فيديو من فيديوهات سوق الجمعة الأسبوع دوت. الأسبوع دوت كان عبارة عن ايه؟ عشان لو أنت ما اتفرجتش على الفيديوهين اللي فاتوا تبقى فاهم أنت بتتفرج على ايه دلوقتي. عبارة عن إن أنا جمعت كل الكلاب التقيلة اللي أنا صورتها قبل كده من أول ما بدأت أصور في السوق لحد آخر جمعة صورتها. جمعت كل الكلاب التقيلة والجراوي والكلاب الشرسة في فيديوهات ونزلتها الأسبوع دوت. يعني أي كلب هيعجبك من الفيديو دوت أو من الفيديوهين اللي فاتوا ممكن يكون موجود وممكن يكون اتباع أنت وحظك، عشان دي مش آخر جمعة اتصورت. الفيديوهات دي بتاع الجمعة اللي قبل كده. الفيديو اللي أول فيديو نزلته كان عبارة عن جراوي بس، تاني فيديو كان عبارة عن كلاب كبيرة بس مستويات عالية بس، تالت فيديو قلت هيبقى كلاب شرسة اللي هو الفيديو دوت. هو دوت تالت وآخر فيديو عبارة عن كلاب شرسة بس، مفيش أي حاجة في الفيديو دوت غير كلاب شرسة. مش مهم المستوى، بس اللي نقيته في الفيديو دوت او الكلاب اللي اخترتها هتكون موجوده في الفيديو دوت الكلاب الشرسه. تمام، فانت شوف الفيديو للاخر وان شاء الله يعجبك. ولو عجبك واي كلب عجبك فيه زي ما انا قلت لك ممكن يكون موجود وممكن يكون اتباع انت وحظك. ولو الفيديو عجبك متنساش تعمل لايك واشترك في القناه مش مشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما تنساش تشوفونا على التيك توك وعلى الانستجرام، في حاجات جامده هناك روحوا شوفوها، اللينكات بتاعتهم في الديسكريبشن. ويلا بينا نشوف الفيديو. ولا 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 ايه ولا ولا فوايا. عنده قد ايه ده يا اخويا؟ عنده يابا سنه. بتتكلم في كام؟ 4. معاك تليفون صح؟ قول لي رقمك كده. 011 011 4 48 2 4 9 9 790. 790. عايز فوق البنزين. انت لازم تخليني اعورني انا. خلاص يا عم كفايه. ده عنده قد ايه ده؟ يا ابني انت دي راجل غبي في الشركه. بتتكلم في كام؟ 3000. وقلت له كام؟ عايز 3 ونص. 3 ونص. معروف مع دفتر تطعيماته يعني كامل وكل حاجه كامله. معاه ورقه. عامل 3 ونص. هتقول لي رقمك كده. 011 210 48 373. شرس ده اخويا، شرس. مش عايز تشوف الكاميرا؟ اه يا عم بس سيبها سيبها. ده عنده قد ايه ده صح؟ سنة ونص. بتتكلم في كام؟ 2 ونص. قول لي رقمك كده، رقم تليفونك. 011 41 87 6652. ايه
ماشي ده عنده قد ايه ده اخويا؟ عندي سنة ونص. سنة ونص؟ اتكلم في كام؟ اتكلم 2800 2800 قول له رقمك كده 011 011 28 28 92 03 03 62 تبع كروتي ده؟ حكاية ده ولا بقى؟ حكاية؟ عندها قد ايه؟ عاملة كام؟ عاملة كام؟ عاملة 2000 ونص. نفس الرقم صح؟ نفس الرقم. خلصانة اخويا. امسك حاجة. انت يا عم توقع عبرتوا علينا مدخلوا في داهيه بايدي. عندي صابونه من ايديهم، عندي صابونه يا اخويا. بكام ده اخويا؟ 4 4. معاك تليفون؟ خليه قول له رقمك كده 011 5 3 9 5 5 6 3 6 3 6. عنده قد ايه ده؟ عنده قد ايه؟ 18 شهور. اوعى كده احسن اديله بالرجل. كام ده اخويا؟ بكام؟ كل رقمك 7 5 3 6 4 8. عنده قد ايه؟ سنتين حبيبك. بكام دي؟ بكام دي؟ عامله 1000 جنيه؟ عندها قد ايه؟ عندها قد ايه؟ ده 7 شهور. قول لي رقمك كده. قول لي رقمك 011 011 25 25 74 74 9445 9445. اكس خد يا اكس، خلي بالك بس ان الكمامه مكفوفه عشان لسه معور صاحبنا والله. كلب بيموت، كلاب، قطط، بتحميل، كله شغال. اكس اكس هو عايز يفك الكمامه، هيقطع اي حد لو فك الكمامه. شرس. عنده قد ايه ده صح؟ 9 شهور. اتكلم في كام؟ 3000. معاك تليفون صح؟ معاك تليفون. قول لي رقمك كده 011 24 16 11 69. بس كده.
صور اللي بعديه. شد الكلب سنه. هو واخد عليا مش هيشتغل عليا. خد خد تعال هنا اقعد يلا اقعد جدع جدع جدع. في اوامر برضه فاهمني؟ ايوه. السن دي برضه للبيع؟ لا ده مش للبيع. طب بكام ده؟ الكلب دوت ب 2000 ونص، عنده 5 شهور. عنده 5 شهور؟ في طاعه وشراسه واخد تطعيمات كامله، معايا برضه شهاده ورخصه. عامل 2000 ونص؟ 2000 ونص. ده 1000 ونص. ده 1000 ونص؟ ده سنه و3 شهور. عندها سنه و3 شهور؟ تمام. قول له رقمك بقى كده. والجيرمان بكام؟ والجيرمان دوت ضحك للناس ب 2000 جنيه، انا بتكلم فيه ب 2000 جنيه. بتباع ب 2000 يعني؟ ب 2000. ماشي. قول له رقمك كده بقى. رقمي 011 414 735 8 صوروا. كمان ليه؟ بص صور له دي. حرام ايه ده؟ بتعمله ده يا عم؟ بتسجل؟ تعمل تسجيل؟ شوف يا جدعان، عورنا تعويره بنت كلب. بص الكلب عامل ازاي؟ قطه قطه يا عم. عمال اقول لك من بعد. بكام دي؟ عامله 900 جنيه. 900 جنيه؟ عندها قد ايه؟ عندها شهرين. يا عم ده يا عم. قول لي رقمك كده. خلاص يا اسطى. 11 2 4 5 3 1 3 9 6. حبيبي اصبر بقى. لا مش هنيجي بقى. حتى صاحب الله ينور. بس سيب خلاص. سيب قالوا سيب. السلطان زياد. اسمه سلطان. عامل كام ده يا اخويا؟ عامل كام ده؟ ايه؟ عامل كام؟ 4 ونص. عنده قد ايه؟ عنده قد ايه؟ عنده سنة و8 شهور. سنة و8 شهور؟ ما تقول لي رقمك كده. عارف ولا بيلعب في طب قول لي رقمك كده. 011 537 28 028 وفي حته ثانيه للبيع عنده 8 شهور بس ده لسه عيل صغير مخنصر رجله خماس. كان جايبه كليه الشغل. اسمه كده كان عليك اسمه ايه؟ اسمه محمد فروج. ايه؟ محمد فروجة. محمد فروجة؟ ده عامل كام قلت؟ ده عامل 2000 جنيه. 2000 جنيه؟ عنده 8 شهور. ماشي. عنده قد ايه ده؟ 9 شهور. والروت ده عنده قد ايه؟ الروت عنده سنة. تتكلم في كام؟ تتكلم في ده ب1 ونص. الروت ب1 ونص. والجيرمان بكام؟ 2. معاك تليفون صح؟ قول له رقمك كده. 011 58 68 64 30 حبيبي.